بلادي تشربكت. هبط get the fuck. تسمى راني نستنى niveau من عندك باش تكون جزيري مروكي. واش مريم؟ انا ما وجدوا حكاياتكم، كل واحد فيكم يوجد حكاية. الى هذيك الحكاية ولا النكتة راح تضحكنا بصحتك. جو كيفاش ندخل link سي وال link اللي هو في ال description تاع ال live. السلام عليكم، معكم زين من قناة يس بلاي. سعدنا معكم في حلقة جديدة. هبطوا هبطوا هبطوا. هبط هبط ما ندور. هبطوا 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 هبطوا. اصبر اصبر اصبر. هبط get the fuck out. ترقد يا ودي get the fuck out of here. وش هاد الدخلة معز؟ يا اصبر برك، مازال ما بينا والو. رحت شو معز؟ عرفنا بروح قبل اسمك معز، منين معكم معز؟ معز 17 سنة. قالك واحد يسميه مفتاح مات، ما بكوش عليه، علاه عندهم ال double. هذه الأولى. معليش، الثانية قال لك واحد راح عند الطبيب، قال له أنا ديما يصراو لي قال له وش عندك؟ قال له أنا ديما يصراو لي المواقف المحرجة. قال له ما عيد كيف ندير معاهم، عيد كيف وين نحط وجهي. قال له الطبيب سمح لي مانيش معك، أنا في التليفون. اي اي اي. شكرا معز على المشاركة، نلتقي في حصة قادمة ان شاء الله. السلام عليكم. واش برايم؟ سلام. واش خو هي ماشي خو بصح واش صحيبي لاباس. اوه منين انت برايم؟ قلمي وعنابي. اوه قال ما تقولوا احنا عنانبه دوك انت من قال. لا قالمي، ما تقوليش قالمي عنابي. شوف هي شوف باش أنا تكون ولد في جزيري عنابة. مروكي. ها؟ شوف انا ولد في عنابه مهم. وعشت في قالمه ودوك راني عايش في الترك. اوه الله mix. يبارك. منهم كلنا. وين المهم. عشت في عنابه ولا ما عشتش؟ لا la famille تاعي في عنابه ماشي في انا. اوكي. شحال في عمرك؟ شوف نحكي 17. الله يبارك، روح انطلق. شوف نحكي لكم حكاية بصح اذا ما ضحكتوش قلبكم 200. والله لا تضحك نضحك، يعني حلفت لك. هيا قال لك واحد زاد عنده bébé جديد. مهم. هيا يطلع البلدية بس يسجلوا. لا قل له وش تاع ابو بكر. لا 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 كي هيا تعرفها سمي. يا ما حكاوها trois fois، حكاوها trois fois. اسكت نحكي لك واحدة. روح روح. نحكي لكم جاتني واحدة بنعرف تضحككم ولا لا. روح. كانوا حيد شيخين. مهم. وهي طلعوا وقالوا نطلعوا فوق باطيمة ونكملوا الشيخة تاعنا. وهي طلعوا يصلوا ضر الواحد انتقل صاحبه وقال له اهبط جيب لنا شيكولا كيف نقول. مهم. هي قال له هاني هابط، شاف قال الدروج يتعب بزاف. مهم. هي طيش روحه من الباطيمة باش يهبط يجيب شوكولا. هي طول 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 ما كي يموت الواحد يدوروا عليه العباد. مهم. هي ذاك قال صاحبي طول بزاف. هي ضرب طلة تحت الباطيمة قال له ايه بعته يشري شوكولا ولا يفرق فيها على الناس. ضحك حسام c'est bon ربحت compte صحتي normalement. صحتك normal. وش راك حاب؟ compte GTA عم بقدر عندي وانا نحوس على compte. هيا بصحتك يا خويا. واش الحاج سيدجي وش راك؟ طوالي برا. والله bien وانت؟ لا الحمد لله. ما نكذبش عليك الحاج سيدجي، انت الوحيد اللي كتضحكنا ب les messages تاعك من مقبل. ça fait plaisir. تسمى راني نستنى niveau من عندك شريكي من الاخر. راك تسمع سيدجي؟ يا خويا لك الكلمة انطلق. قال لك واحد راح البلدية يبدل لا اسمه. مهم. بلادي تشربكت. لا بدل لاقبو. ها شو كانت قادر تضحكنا بصح حكاوها déjà مقبله. معليش عاودتها لك ريبوني بالك تضحكنا. راح تشوف. راتشو. قال لك صبت الثلج في معسكر. كمل كمل. ضحكني مونتانا. كمل sorry. قال لك صبت الثلج في معسكر، الناس كاع خرجت بالمغارب حسبت لهم كريفوني. قال لك اسمع، قال لك في معسكر تريكو بولو يسموه امير عبد القادر. تريكو شنو؟ تريكو شنو؟ بولو بولو بولو. بولو بولو. يا خويا. انا اسمع جبتها من القشيحه انايا بالك يجوا لي من ناس معسكر. معسكر خرجوا كاع بالمغارب حسيتهم كريبوني. يجوني للدار ولا يا خويا جيجي. Non رانا ضحك برك بدون جهويه كما يقولوا. يا خويا بصحتك، واش من jeu ك حاب؟ والله ما على بالي. كيف والله ما على بالك؟ حاب GTA. باينة تاعي كل جاي. انا دير GTA. OK كي نكمل حبيبي، live، قاعد خلي لي message privé. قال لك هذا طلعني راني مزروب، واخر مرة راح نطلع واحد يقول لي راني مزروب. خاوتي واش 11؟ Oui بس. واش التصويره بصح؟ ما تقوليش انت هذوك برك. لا لا. قول والله. والله ما زلت. منين انت 11؟ جلفة. من جلفه؟ هم حاضرين بقوة ناس جلفه، الله يبارك. حسام شحال في عمرك؟ 15. الله يبارك. تقرا lycée ولا CEM؟ ايه lycée. Lycée. شحال ديت معدل؟ 15. 15. ماهوش كيما تاعك بيت. Ça fait plaisir، ça fait plaisir، l'essentiel. واش راح تاع 11؟ انطلق دبر راسك. عندي زوج، نبدا لك بالاولى. يا روح. يا رب. شوف قال لك تزيري يا اخي ما عندوش الزهر، قال لك كره المعيشة في الجزائر، حرق لاسبانيا. هيا كي حرق لاسبانيا شارك في عندهم في واحد اللعبة في التلفزيون يا اخي. هيا كي ربح عطاو له cadeau. شنو هذاك ال cadeau؟ بعثوه بواحد الرحلة للجزائر مدتها 20 يوم. هيا كي لحق للجزائر داوه l'armée. النكتة ال deuxième اكتيفينا برك 11. Oui. صح هذه قلقتني هذه النكتة الاولى. انا تاني قلقتني ما نكذبش عليك. هيا رد عليه هذاك اللي كان يجري ويطيح هذاك، قال له قتلتكم بالضحك يا زيد وموتوا بالخلع. انا الشوفير تاع القطار. قريت ولا مازال؟ صادق حبيبنا، راك انسان fucking هضرت حاجة مستحيل خويا بالك. اسمح لي 11. Bon شكون اللي حاب يطلع؟ L'équipe ما صرا والو، ننساو يعني الدقيقتين اللي فاتونا. انا ما اصبر اصبر اصبر، السلام عليكم. واش ملكه؟ السلامة لاباس. منين انت ملكه؟ من تونس. معنا compte. OK ربحتي معنا compte، d'accord. به عايشك. اكي sûr بصح parce que عندي شك شوية. فتحوا لنا la cam، فتحوا لنا la cam. عندي شك ما نكذبش عليك ملكه. كيفاش؟ عندي شك. مورك شك على روحك، ما صدق حد معناتها. ملكه هبطي ليا. هادي خلاص هيا دي حكايتك وروحي. هذه ما تحسبش خالتي مع كل احتراماتي، هذا c'est ملكو c'est pas ملكه. واش سي محمد؟ السلام عليكم. السلام عليكم. غنية مضحكة مضحكة، غنية مضحكة فقط وسوف أذهب. عرفنا بنفسك برك، انت منين؟ اسمي سي محمد من ولاية الجزائر العاصمة. OK نروح انطلق. العاصمة. من وين قبل؟ من زرالدة. حجم تاني من زيرالدو. وين تسكن زيرالدا؟ من معالمة. ما زيرالدا ولات معالمة دوكا، معالمة بلدية وزيرالدا بلدية. ايه لا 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 فوق. معالمة يقولوا احنا من زيرالدا. ايه d'accord. Oui yes. روح تفضل انطلق. علاش حكينا؟ انطلق سي محمد. اسكتوا moi je parle français. بسم الله. في منزل دقيقة. نكتة اليوم ماشي نغني. معليش راه رايح يضحك. لا لا نغني لك بصح المهم تضحك. في منزل دقيقة الفوية وحكمني دقيقة دقيقة دقيقة. في منزل أنثى السنجاب. من في الباب أنا الطحان يا أولاد. المهم راكم ضحكتوا والله، ضحكتوا والله، ضحكتوا والله. يعني ضحكتنا هاد العفسة بصح. المهم ضحكت والله ما على بالي. لا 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 لا، ضحكت. شغل وين تقدر تلحق ال confiance في حياتك باه تطلع تغني عفسه هكا؟ عطيلي شغل ال confiance تاعك. لا. يا لا. خويا. لا لا، المهم ضحكت، المهم. يا خويا. المهم. ضحكنا. وش راك حاب تربح؟ اني حاب نربح FC 25 الى ممكن. اي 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 اي. واش قال؟ FC 25 مازال. GTA 5. OK، ابعث لي message privé، قول لي انا اللي ربحت GTA 5، كي نكمل live نريقليك نيغرون. ما كاش مشكل يا اخي. واش مريم؟ السلام عليكم. لا لا، شوف شوف، والله غير حق الشقوة، حق ما دار ال voice changer، نعطيو له فرصة. ريقة ريقة. نعطيوك الفرصة، واش راك؟ ça va صاحبي. لا لا. غير رجع شريكي، غير رجع. المهم المشاركه، على بالك الناس تطلع غير يشاركوا. شوف، المهم مشاركه، كيما راك absent راه يهبط. اشكريس. السلام عليكم. عندك ساعة ولا تسنى، صح منك؟ oui. عباك بلي نقدر نشوف ال log. شوف ال log. وكون نشوف ونلقى عندك قل من ساعة راح نهبطك، ما عندكش chance تاعك مريقلا. هيا راه راه راه. لا لا. آه راه بينت لي بلي عندك la confiance. منين انت كاجياس؟ انا مستغانمي. الله يبارك، تحب الناس مستغانم تاع حسام، non؟ oui. شحال في عمرك؟ هذا الشعب كاع يبغي هذيك 15. 15، روح تفضل. قال لك خطره واحد كيتمشى في البحر، هيا صاب مصباح سحري هكا، هيا رفده هكا كيما كان، خرج له جن، قال له شبيك لبيك انا بين ايديك، قال له تمنى اي حاجه أنا هنا. السيد كان كاره من البلاد وكاع، قال له ني باغي نخرج نفواياجي وكاع. هيا قال له ردك نحله، قال له واه ردني نحله. ردها نحله، السيد راح voyage، راه لاسبانيا، صاب بوندا تاع نحل تاع اسبانيا ثما، صدم لهم، قال لهم cómo está، من ثم ça y est ما يعرفش كاع espagnol، اللي يعرف cómo está برك. هيا دارو كيما هذاك بوندا تاع نحل تاع espagnol، هيا قال له هذا باين نمشي منا، قال له cómo está تاعو شتا كي دايره، قال له واه، قال له نقول لك شنو نديرو با نعرفوا لا منا ولا نمشي منا، ذوق العسل تاعه. داروا ليه، قال له اعطينا العسل تاعك. السيد jamais كان نحله وما يعرفش كيف يخرج العسل كاع، يحشر في روحه يحشر في روحه يحشر في روحه، تكلم في سبعه، ناض سيد مخلوع مرقد، نوضات امه اي تخرى لي في الفراش، عندي 28 عام تخرى لي في الفراش، وزاد عطس دير capture écran. لا لا. لا، درت لي الدموع في عيني. راح لاسبانيا، قال لكم.